ولكن الحديث هل سيتم استخدام طائرة أقنجي؟ نعم، سيتم استخدام طائرة أقنجي، وهي تعتبر سلاح متطور جدا عن البيرقدار TB2. وأيضا هنالك طائرات أخرى أثبتت مدى فعاليتها ولا تقل جودة عن الإف 16 الأمريكية، بل أحسن من ذلك، ولكنها ميزتها أنها بدون طيار، وبالتالي لن توجد هناك خسائر بشرية. وربما منظومات جديدة أيضا تستخدم فيها الأقمار الصناعية مع الأجهزة عن بعد، وأيضا المعلومات الاستخباراتية الدقيقة التي تعطي وتحدد الأهداف المحددة. الهدف ليس هنا أي مدنيين أو أي مدن سورية، الهدف هو أوكار الإرهابيين من مجموعات الPYD والYPG وقسد ومن يدعمهم من أي ميليشيات مسلحة. نعلم أيضا هنالك ميليشيات إيرانية تدعم هؤلاء حسب المناطق المدعومة من قبل النظام السوري القاتل. وبالتالي نعم، هنالك تحديد أهداف، وهنالك عملية انتقائية والقضاء على هذه المجموعات الإرهابية في أوكارها. لن يتم السماح ولا يتم التهاون في هذه المجموعات، وبالتالي أعطت لهم مهلة، أعطت طيلة هذه الفترة يا سيدي، نتكلم منذ عام كامل ونحن منذ أعوام، ولكن آخر توقيع كان في آذار من عام 2020، أكثر من سنة ونصف. وتركيا تقول لروسيا التي هي تعتبر الضامن عن هذا النظام القاتل، وتقول لأمريكا التي تعتبر الداعم الرئيسي لهذه الميليشيات: عليكم أن تنسحبوا وأن تأمروا هؤلاء بالانسحاب مسافة 35 كيلومتر وفق الاتفاقية الموقعة في نبع السلام وفي درع الربيع. اتفاقيتان مع روسيا ومع أمريكا في نبع السلام ودرع الربيع قبل عام ونصف، وهم وافقوا على أن تنسحب هذه الميليشيات مسافة 35 كيلومترا. لم يطبق هذا الاتفاق، وانتظرت تركيا سنة ونصف، ولكن لن تنتظر إلى ما لا نهاية. سيجب عمل ما يلزم، وهذا ما سنراه قريبا.